السلام عليكم، كي راكو دايرين؟ لاباس؟ بخير. جولة جديدة، غير ما بغيتش نتعطل عليكم شوية وصافي. كي راكو دايرين؟ هانية. جولة هكا في المدينة، نضربو دورة جميع، ونتمنى التعاليق ديالكم، كل واحد يقول لي من راه يشاهد هذا الفيديو هذا. هذه في مدينة بلجيكية، راكم عارفين الأجواء هذه، هذا هو الجو ديال الغيام والجو ديال الريح والجو ديال الشتاء. الشجر صافي بدا يدبال وبدا يصفار. بنادم قليل. الدورة ديال الكاميون. ورغم كل شيء نصيحة اللي غادي يجي هاد البلاد هذا خصو يكون عنده الحرفة. ما تقول لي لا هادي ولا هاديك، تكون عندك الحرفة واللغة البلاد اللي غادي تجي فيها. إلا ما بغيتش تكرفس، إلا ما بغيتش تكرفس هاد النصيحة ما غاديش تعيق بها وما غاديش تحس بها حتى توصل، إما في إسبانيا إما في فرنسا هولندا بلجيكا الألمان، فين ما مشيت غتجبر راسك مبلوكي. خاطر بزاف ديال الناس يقول لك أنا غير نوصل ديك اللقطة ديال أنا غادي غير نصوفي راسي، وراه كيما داروا الناس ندير، راه تقريبا 50% ما يعاودلكش واش تعانى فيه، المعاناة اللي عاناها. ويقول لك مين يجي هنايا يقول لك لا أنا غروني الوطا وغروني هادي. للأسف الشديد راه شوف، راه الواحد ما يهود بالسيارة، obligé السيارة تكون زينة obligé، sinon غادي تريض له في فرنسا ولا تريض له في أعالي جبال إسبانيا. راه بعض المرات الواحد تكون عنده جوج سيارات، يجيب السيارة الكبيرة اللي تهز تقل وتهز عندها الصحة، يعني ديك اللقطة. المهم ديك النسبة القليلة للغرارة هذيك ما حناش نهضروا عليها، هذيك حتى صحاب الجالية راهم يهضروا عليها. حتى الناس من الجالية هنايا كيقول لك علاش الناس، كاين شي ناس يقول لك يعني حتى يقرب الصيف ويشري سيارة زينة زعما باش يهود غير باش يبان. كاينة هذه، ما غاديش نقولوا ودي ما كايناش، راه حنا صحاب الجالية، هاد صحاب الجالية اللي هنايا هما بداتهم كيعترفوا يقول لك اودي هذا وهذا وهذا، غير يبغي علاش يمشي يفتن الناس. بصح كاين الناس اللي هذاك هو المعيشة ديالهم، هذيك هي المعيشة ديالهم، زعما راه ما يغرر ما والو. انتم تشوفوا غير انتم الاجواء كيفاش دايره القضيه. قد تشوف هنايا مغربي ولا كيقولوا له جاليه، مهم الاجنبي، نقدروا نقولوا تونسي جزائري ولا مصري ولا، هذه هي المعيشه ديالهم، لخاطر ال niveau ديال المعيشه شويه مرتفع. صافي هادشي اللي كاين، ما يبغي لا يبان لا والو. ديك النسبه اللي تبغي تبان حتى صحاب الجاليه عارفينها، حتى هما بداتهم يستنكروا ان بعض الناس يهود بواحد الحديده زينه يقد يشريها غير ديك الصيف ويعاود يبيعها قبل ما ترخص الثمن ديالها باش يبان، هذيك حاجه اخرى. اما ال niveau هاك ولا هاك راه طالع. هذاك المهاجر يبازي على هذيك المجيه باش يقول لك اودي اوروبا زينه، بين قوسين اوروبا اللي طلع لها وريقاتو ودار ال intégration، هادشي ديالها مهم يقرا باش يتأقلم مع الجو ديال هنا، يتأقلم مع الثقافة ديال هنا، يتأقلم مع الهضرة ديال هنايا. راه ما غاديش يتمرمد بزاف. هادي المهم تمشى. إلا كان بوريقات وتجمع راه ما غاديش شي تكرفيس كبير ولا، المهم غادي تجيك الأشواق وتجيك ديك ال nostalgie ديال البلاد وتجيك الغربة. المهم الغربة تحس بها باش ما كنت قليل اللي ما يحسش بها، يعني خصوصا ان الجو مختلف. وكان بحال الناس ديال اسبانيا يقد يقول لك اودي انا ما نحسش بالغربه، علاش؟ لان الجو تقريبا كيف كيف. هنايا يعني واحد الاختلاف كبير في الجو اللي يجعلك انك تشوف الفرق. المهم اللي جاب الوريقات ديالو راه ما غاديش يتكرفس بزاف، يقد يفوت عام عامين الا كانوا كتافو باردين، يوصل 3 سنين 4 سنين. المهم انا راني نهضر غير بالتقريب. اما الا جاب الوراقه راه غادي ياكل الدق، غادي ياكل الدق مليح، وخصوصا الا ما كانش عنده الحرفه. راه هاد الهضرة راني قلتها في واحد الفيديو سابق وغادي نعاودها، نقول لك الذكرى تنفع المؤمنين، الذكرى تنفع اي واحد ان شاء الله. راك الا جيت بلا حرفه ولا اللغة ديال البلاد اللي راك جاي ليها، راك غادي تتعدى على راسك. راه اوروبا ديال هذه 20 عام ماشي هي اوروبا ديال دوك. وراكم مرة مرة تشوفوا الفيديوهات ديال الناس اللي خرجوا للغربة وفي التالي ما لقاو لا حنين لا رحيم، الناس ناعسة تحت القناطر راه الواحد ما عنده ما يدير. هذه هي القضية. واش بغيتو؟ واش بغى الواحد يهود فورد بحال هذه اللي راه هنايا جاية؟ ها هي هذه راها الدور هنا. حنا ما قلناش كلشي 100% 100%. بصح واش بغيتو شي واحد يهود هكا بالفورد باش الناس ما تغرش؟ فورد ما يمكنش تهود بها، خصوصا بعد هادو القدام. غادي تغامر، تقد تهود بها بصح راك غادي تغامر، هذا هو المشكل. ايوا والله يهون على كل واحد، الله يهون على كل واحد. راه شوف الدنيا هذه هي، راه حتى واحد ما راضي باللي عنده. اللي جا هنا لاوروبا يقول لك ما كنتش متوقعها هكا، واللي راه في البلاد يقول لك لا اوروبا انا من هنا من هانكم، خصني غير اوروبا وانا ندبر راسي. راه كاع الناس صوفات راسها والناس هاوده بالحديد، وهادي فعلا اللي عنده الورق راه غادي يتكرفس قليل، واللي ما عندوش الورق راه غادي يزيد يتكرفس، خصوصا انه ما بقاوش تقريبا باش يفتحوا لهذاك ديالها باش يعطيو الورق. راه تقريبا في فرنسا وبلجيكا ما بقاتش. الا كاين شي حاجة في اسبانيا ربما غادي من بعد يجي يبلعوها، ويبقى بنادم دائما هو مرمد. وهادي وواحد الحاجة، كاين الناس اللي بحال هادو يجيو بلا ورق ويجيو للزا، هادو راه غادي ياكلوا دقه اكثر ما ياكلوا صدمة كبيرة. راه كانوا شي فيديوهات ديال الناس. المهم بلا ما نزيدو نهضروا في هذا الموضوع، راه حتى الوقت قريب يفوت 8 دقائق. شكرا بارك الله فيكم على المتابعة، نتمنى كلامي ما يكونش ثقيل عليكم. اللي شاف الفيديو اول مرة يشترك، ونتشرفوا بالتعليق ديالكم وبطبيعة الحال اللايكات ديالكم. مع السلامة.